ميت ولكن الله هرمه. مع الأسف فاز الرجل، مع الأسف فاز الرجل الذي حبس العالم أنفاسه في انتظار أن يخسر ليهنئوا أنفسهم فرحين قائلين كان هما وانزاح. مع الأسف فاز الرجل الذي توحدت أوروبا كما لم تتوحد من قبل، توحدت على تسميته بالديكتاتور. مع الأسف فاز الرجل الذي جاهر كبارات أوروبا في فرنسا والنمسا وألمانيا بعداوته، جهروا بالعداوة وأيدوا منافسه علنا وسرا. مع الأسف فاز الرجل الذي أعلن بايدن جهارا نهارا وبدون مواربة أنه سيدعم بكل قوة أي منافس وأي معارض يسقطه، فقد كان يجب أن يسقط لترضى أمريكا عن حلفتها تركيا. مع الأسف فاز الرجل الذي أعلنت ألمانيا أن الباب سيكون مفتوحا لبلاده للانضمام إلى الاتحاد الأوروبي فقط إذا خسر. مع الأسف فاز الرجل الذي روجت ألمانيا أنه بفوز منافسه ستنقشع الدكتاتورية في تركيا وتعود الديمقراطية، مع أنهم بيدعموا بكل قوة الديمقراطي الأكبر في المنطقة عبد الفتاح السيسي. مع الأسف فاز الرجل في انتخابات حرة ونزيهة وديمقراطية وسط منطقة بائسة من العالم من محيطها لخليجها، حيث تنتشر الدكتاتوريات والتوريث وتهميش واحتقار الشعوب. مع الأسف فاز الرجل الذي كانت آخر كلماته قبل الصمت الانتخابي قراءة الخمس آيات الأولى من سورة البقرة في مسجد آيا صوفيا، وما أدراك ما آيا صوفيا. مع الأسف فاز أردوغان رغم المؤامرات والدسائس والحرب الاقتصادية الشاملة وغير المسبوقة. 5 مليون صوت شاب جديد شاركوا في تلك الانتخابات للمرة الأولى، لم يشاهدوا تركيا قبل أردوغان والعدالة والتنمية، ومع هذا ومع الأسف فاز أردوغان. مع الأسف فاز الرجل فآن للضعفاء والمظلومين والمضطهدين أن يتنفسوا الصعداء، فما زال للحق نفس. مع الأسف فاز الرجل الذي حاربه الشرق والغرب، دعك من الابتسامات الزائفة والتهاني الكاذبة وتبويس اللحى والمصالحات المصحوبة بالخناجر المخبأة خلف الظهور من أصحاب الشماغ والعجال والفخامة ملوك وزعماء العرب. كذبوا وخسروا، فقد ملأ الحقد والغل والحسد والبغضاء قلوبهم، وباتوا ليلتهم بالأمس يحلمون بتركيا بدون أردوغان. بسم الله الرحمن الرحيم، وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال، ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. مع الأسف أردوغان كازندي الله غالب.